لا تحسبون الأمور عادية، والله ما هي عادية، والله ما هي عادية، والله ما هي عادية. لأن أقرب الناس اليوم ما يكاد يذكرك. أهم شيء وش جد من أمور الدنيا، وش جد، هذا أهم شيء. ما هو أهم شيء وش جد من أمر الدين. عساك على الاستقامة، عساك على الثبات، عساك على ذكر، عساك على خبيئة بينك وبين الله. ما حد يقول لك هالكلام ده، تسمعون؟ قال لكم هالكلام؟ لا. وش الجديد؟ نجحت مسابقة، نجحت في اختبار، نجحت بكذا، نجحت بكذا، حصلت كذا، الدنيا حصلت. هذا هو أهم شيء عند الناس اليوم. من يوم يستيقظون لما ينامون إلا ما رحم الله، قليل منها. لكن نكون في غفلة ونحن مغزوون ومقصودون، خطر، خطر، هذا خطر. والمصيبة كبيرة كبيرة، لأن خسران الدين، خسران الدين، خسران الدنيا والآخرة والعياذ بالله. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ولا يلزم أن كان يكون متقصد ومتعمد، لا. الغفلة، الشغل، شغل بلا شغل، ترى شغل بلا شغل. ولذلك إذا عرض الإنسان طمع عدل برنامجه ولا لا؟ ما هم مشغول يعني، صحيح ما هم مشغول. ليش؟ لأنه عرض له طمع، فلذلك عدل البرنامج سهل، ما مشكلة. لكن ما في طمع، لا، ضروري البرنامج، أنا والله ملتزم، عندي التزام، عندي مواعيد، وعندي كذا. هذا خداع النفس.